اليوم الاثنين 5/8/1433 الهند كيرلا كوتشين. يا لا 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 يا لا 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 لي يا لا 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 يا لا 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 لي يا طيور المحبة والله سلمي لي على الطايب عروس المصايب، سلمي لي على اللي ما يفارق خيالي، طمني كل من يسأل علينا وخايف، قولي يا الهند من كل الفتن صار خالي، والله إنه مميز في جميع الوصايف، السكن فيها متيسر ولا هو بغالي، والمصاريف والله ما عليها حسايف، والبشار فيها لما الأخلاق والطيب غالي، يعجز الحرف عن تدوين كل الوصايف، والبشار فيها ما الأخلاق والطيب عالي، يعجز الحرف عن تدوين كل الوصايف، بس ماني عن الطايف والأحباب سالي، نبض قلبي لهم هز الضلوع النحايف، يا هوى البال مهما غبت ماني بسالي، وادري انك من ظروف السفر صرت خايف، لا تخاف وتفكر غيرك يصير غالي، ما لغيرك ساكن بين الضلوع